السلام عليكم. هذا هو لكم الماتش تاع l'Algérie، الجزائر مع غينيا اللي تلعب في نيلسون مانديلا في l'Algérie خاوتي، وخسرنا 2-1 تصفيات كاس العالم، خسرنا 2-1. يا وليد صادي اخطينا يرحم بابك، روح اخطينا ان شاء الله يجيب لك سلك مصدي، روح. ما عندكش حطه تاع président تاع fédération algérienne، ما عندكش هيبة، ما عندك حتى علاقة هذيك، روح اخطينا يرحم بابك، ودي معاك الجوكاتوري هذاك، الجوكاتوري اديه معاك. راكم هردتونا، راكم هرد. ملي جيت يا وليد صادي الجزائر ما شافتش الضوء. ملي جيت تحصلوها في بالماضي، ما هو Coupe d'Afrique، انت كنت فيها ثاني la Coupe d'Afrique، هردت لنا كيف ما كنت داير. هاو جمال بالماضي، انا نلبسو، والله نلبسو تريكو تاع بالماضي، انا نلبسو، هاو راكم شايفين، دبروا صاكم قطعوا فيا ولا قعدوا. ملي جيت ما عندكش، حطمت الفريق الوطني، حطمت الفريق الوطني. ناحي جمال بالماضي، استبعدت محرز خاطرش هضر مع جمال بالماضي، شكروا في تويتر من هذيك. ما جبنا بيتكوفيتش، درتو لنا الغبرة في العينين، درتو لنا الغبرة في العينين في deux premiers matchs amicaux. ال match amical ماشي كيما الماتش تاع الصح، كي جات في الصح خسرنا في بلادنا. Coupe du monde اول مرة كانت عندنا chance نتاهلوا من قبل، كلش لينا باه نتاهلوا، كلش لينا. حتى l'arbitre قلنا ما نقبلوش l'arbitre، بدلوا l'arbitre وجابوا، ما تحصلوهاش في l'arbitre، تقولوا ماشي مليح، لا لا كان مليح. انت يا وليد صادي ما عندكش بلاصتك، ما نقول لك لا وجه نحس، ما نقول لك ما عندك، استقيل يا كل راجل واستقيل يا خويا، ما ناش قابلينك، ما ناش قابلينك. ودي معاك الجوكاتوري، روح خدم السواق، روح خدم السواق، راه العيد كبير قريب، كش ما تنقص في السلعة في الدراهم تاع الكباش، الناس حابة تعيد، تجيبوا لنا تاع رومانيا، وروح دي جوكاتوري معاك، ديه يبرح لك ولا شي حاجة. اخطونا، ماكوش تاع المستوى. une équipe خاوتي، كي تشوفوا la composante تقولوا لي الصح، كي تشوفوا l'équipe هادي مع الدخلة، كي تشوفوها est-ce que تاع équipe هادو l'équipe type، est-ce que équipe تاع راح تدي Coupe d'Afrique؟ كي تشوف les joueurs est-ce que équipe راح تدي؟ impossible، والله ما تعمر العين خاوتي، والله ما تعمر العين. كي تشوف من قبل نعم ما جابش محرز، ما جابش شايبي، ما جابش بلايلي، والله بلاصتو خير من plusieurs joueurs، والله غير بلاصتو تعيط بلايلي. هادوما les matchs تاعو تاع l'Afrique، ما جاب سليماني، قولوا لي سليماني كبر خاوتي، ملي ما ولاش يجيب سليماني l'Algérie كل ما تلعب كاش ما شفتوا لي واحد ضرب براس cadré ضربها في les corners ولا ما كان والو، ما كان. اليوم ال match zéro، première mi-temps ما شفنا والو، حق ربي قريب رقدت، ما غمضتش عيني. علاش؟ parce que كانوا مخوفيني تاع غينيا، كانوا les actions خير من تاعنا. هذاك tir زروقي، هذاك tir تاع la dixième ولا quatrième minute بالرحمة، هذاك tiré première، ما كان لا tactique لا jeu كيما يقول لك جماعي، لا لعب لا فرديات لا والو، كلش ما كان والو. même les remplaçants اللي دخلهم ما كان والو، ما كان والو خاوتي، ماشي كاع équipe tactique. قراونا قراونا يا خويا لي تغير سيلا يا الزح، capitaine d'équipe تاعهم والله كان يلعب هنا في تولوز، راني مصور معاه، روحوا شوفوا في la chaîne تشوفوا مصوره، انا طويل عليه، هارب عليه، طويل عليه، joueur normal. l'équipe تاعهم équipe normale، وهي في الاوراق هي la meilleure équipe زعما اللي راه زعما راح تشد لنا هذيك. دخل l'équipe كيما هذه، ما تجيبش شايبي، ما تجيبش محرز، ما تجيبش بلايلي، ما تجيبش سليماني، وتدير لي بن ناصر remplaçant، دير لي بن ناصر remplaçant خاوتي، كون عموره ما يلعبش. كان des joueurs خاوتي غير كون غير يروحوا معاه. carton rouge ليكم كاع، والله carton rouge ليكم كاع، ما تستاهلوش، ما تستاهلوش خاوتي، ما كاش. مع بالماضي au moins خويا ما كاليفيناش، بصح سرقونا les matchs، كنا نربحو كنا نفرحو، ما كان والو. والله première mi-temps قريب ركبت، deuxième mi-temps خاوتي ماركاونا واحد البيت، قراو والله قراونا، ومن بعد حنا ما ماركيناش، ماركاو على رواحهم. تسمى ما كاش même pas un tir cadré خاوتي، هذاك ال but اللي ماركيناه ماشي tir cadré. ال tir cadré كي زعما نقولوا ما يكونش كاين gardien في ال but ويتيريها واحد تدخل، هذه ما دخلتش، خرجت جا ال gardien تيراها. deux trois buts الجزائر ما ماركات فيها والو. خاوتي مازلنا نخمو تاع رانا درنا لقطة، انا درنا هاك هذه. انت وليد صادي يرحم بابك، اخطينا، راك هرت، حبيت تنحي الجذور تاع. تاع كيما يقول لك la trace تاع بالماضي نحيتها، بصح واش زرعت؟ ما زرعت والو، هردت لها جدها. ملي جيت ما شفناش الربح يا خويا. روح خطينا يا، ما ندعوش عليك، روح خطينا، ماشي بلاصتك، ما عندكش même pas وما عندك. حصلوها في، ما نهدرش عليه والله ما نهدر عليه. ما عندكش même pas هيبة تاع بلاصتك، ما كانش. على بها ماشي مقادرين في الخارج، على بها ماناش دايرين هيبه. انت في روحك حنا ما مستعرفين بك. انا واحد من الناس نشوفك équipe nationale تاعنا كانت عندنا فرصة يا خويا، فرصة باه نكاليفيو، تكون عندنا نهضروا 90%، كون نربحوا هاد les deux prochains matchs 90% نكاليفيو. شكون اللي جابهم les deux premiers matchs اللي ربحناهم؟ بالماضي جابهم، بالماضي جابهم سيدكم بالماضي. انتوما قاعد جايب لينا واحد entraîneur ما يفهموش، نص l'équipe ما تفهموش. جابهم deux matchs، deux victoires. هانا خسرنا دركي، هانا خسرنا دركي. صح تقول لي مازلنا premier، premier واش؟ حنا 6 points، غينيا 6 points، اللي راح يلعبوا ثاني يولوا كاع 6 points، نعاودوا من جديد. باقي ال championnat طويل، ان شاء الله نكاليفيو، بصح نعرفوا بلي هنا كاين كيما نقول لك ماناش équipe اللي رانا نخوفو. تشوف كي تشوف la composante اللي دخلت بها تحشم، ماشي même pas، ماشي ما حنا في رواحنا ما كان نكذبوا على رواحنا، ما عارفين بهاد la composante زعما تدي Coupe d'Afrique. ما يا ودي لا كاليفيت بها راك مليح، الا كاليفيت بها راك مليح خاوتي. شايبي ما تجيبوش، ما قنعكش شايبي ما تجيبوش، ها محرز ما تجيبوش. اسمح لي يرحم بابك، والله غير بالليل بلاصتو هنا تعيط، بالليل بلاصتو تعيط. وكون لعب بالليل نقول لكم كورونا ربحنا، كورونا ربحنا. سليماني تاني بلاصتو تعيط، تقول لي 36 ولا 37، والله بلاصتو تعيط. ابراهيمي صح تقول لي جا ابراهيمي يا خويا كل ماتش تلعبوا ساعه، الا تجيب joueur غير على بالك يشدك ساعه، c'est pas la peine. ما كان له تجيبو خاوتي، ما كان له تجيب. ما نهضرش على les joueurs، الله يسهل، parce que كل les joueurs، اي joueur يجي يلعب pour l'amour du maillot معليش، بصح خاوتي كاين des joueurs اللي لازم يستبدعوا من بعدهم l'équipe nationale. خاوتي ما عندوش كاع بلاصتو في l'équipe nationale. ما نهضرش، mais quand même joueur كيما شايبي تقول لي ما نجيبوش، نهضر عليه. لقجع نهار اللي فايد ما حبش يجيب زياش خرج فايد، كانوا qualifiés. قال له انت ولا بوفال ولا قال له ما انت ما قال له بوفال تستغنى عليه، اي تربح، هي تربح. انت sûrement انت اللي قلت له نحي محرز ونحي هذيك ونحي شايبي ونحي، تمسخروا بينا. هذه كاع équipe وهذه كاع équipe. هانا خسرنا، ها كنا طايقين نفوتوا الصيف tranquille، والله طايقين نفوتوا الصيف tranquille، نهضروا والله من غدوه يبداو يعيطوا لي العشرين يجيبوا بيا الوقت. روحوا prochain match نهار الاثنين ما كاع واش رايحين نديرو فيها. Normalement واش نقول لكم، première mi-temps 0-0، ما كانش 0-0، même ال gardien الواحد يقول صح، même c'est pas l'assurance tout risque خاوتي والله ما normal. وعلاه ما نجيبوش واحد كيما اوكيجا يا اخي؟ قال لك نعاود نرجع premier، يلعب première division française، كبير بصح يلعب. علاه ما تعطيلوش chance؟ اعطيه chance اللي راهو في وقته. La défense كيما نقول لك شوية شويه، ما كانش اليوم des joueurs كان بزاف ما بانوش، كاين كيما ايت نوري نحبو كلشي، اليوم ما بان كاع، ما بانوش. ماشي غير ايت نوري، ما كانش اللي بان، ما كان حتى واحد، ما كان حتى واحد، كاع zéro من A ل Z، وكاع zéro فيهم الكبير وليد صادي. هذا ماكش président، ماكش عندك، ماشي كاع عندكش كاع حطه تاع واحد راح يدير لنا. تشوف والله واحد يكون عنده جارو هنا، يكون يجي هنا يكون عنده جارو يقول لك طبطب عليه، يقول له هاك شد لي الدراري راني راح ندير les courses يرحم بابك. ما عندكش هيبة كاع، والله ما عندك هيبة هذه تاع président. انت راح تشد لي président. نحي في جمال بالماضي، جمال بالماضي déjà كان deux matchs كانوا كاليفينا، غادي مزح deux matchs كانوا كاليفينا، deux matchs deux victoires. هنا انا بدينا في الخسارات، 35 ماتش ولا 36 ماتش ما خسرناهمش. هنا déjà ها premier match هذا الجوكاتوري تاعو، premier match تاعو هاي روح تربح déjà بالخساره. وين؟ في عقري دارينا، في عقري دارينا خاوتي. هذه قراونا foot وصح قراونا football، لعبونا لعبه وراونا باللي ما كان والو، وراونا باللي كان. بصح كي تشوف l'équipe يا خاوتي، l'équipe ماشي même pas équipe. ما خلي لي انا بالناصر، بالناصر غير كلمة ميلان اسي تكفي. كيف ما تحطوش؟ كيف بالناصر ما تحطوش؟ كيف؟ فهمني. عمورة علاه دخلوا deuxième mi-temps من الاخر؟ ابجديه كره القدم على بالنا بلي هذه هي l'équipe الصعيبه كاع. اربح معاها وخسر مع الاخرين، parce que الاخرين يتعطلوا في les matchs الجايين. هذه راح جاية باه تجي تربح les autres matchs. ربح هذه في عقر دارك يا خويا. في بالماضي انا نقولها لكم من الاخر. هاي السلام عليكم.